النهاردة هنعمل مع بعض رز بلبن بطريقة بسيطة جدا وتقليدية، يعني مش هنضيف أي اختراعات زيادة أو أي إضافات ما نعرفهاش. هنعمله بطريقة سهلة وسريعة، وكمان هيطلع معانا أحلى من المحلات. هنعمله بوش مكرمش وكمان قوام كريمي جدا جدا ومظبوط 100%. تعالوا نشوف هنعمل إيه مع بعض. أنا معايا نص كوب من الرز، طبعا ده الكوب العادي بتاع الشاي اللي عندنا كلنا. باخد نص كوب بس من الرز المصري. طبعا انا غسلته كويس قوي وصفيته، وبعد كده ضفته في الحلة، وهضيف عليه حوالي نص لتر من المية، يعني كوبايتين من المج اللي انا عيرت بيه الرز، ميه بارده عادي جدا من الحنفيه. ورفعته طبعا على النار وهسيبه يستوي زي ما انتم شايفين اهو. بعد ما رفعته على النار قلبت كده فيه كويس قوي. طبعا حجمه بيزيد والميه بتقل لانه بيبتدي يشرب الميه اللي انا ضفتها. طبعا عقبال ما الرز يستوي هجهز بقى بقيه المكونات. انا هشتغل على لتر من اللبن، ومعايا كوب كامل من السكر الابيض، وكمان معلقتين كبار هرميين من الكريم شانتيه، ومعلقتين كبار هرميين من النشا، وكيس فانيليا. طبعا عقبال ما جهزت المكونات كان الرز اهو زي ما اوريكم استوى، وطبعا ايدي فيه على طول لازم اقلبه كويس عشان ما يلزقش في القاعده بتاعه الحله. طبعا انا بوريكم اهو ان هو خلاص كده استوى، وبضغط عليه كده بصباعي خلاص، بحس ان هو طري او تحسوا كده ان هو اتهرى شويه، عشان يعني وانا باكل كده الرز بلبن ما احسش ان هو بيعض تحت السنان. لازم تتاكدوا كويس قوي من تسويه الرز قبل ما نضيف اللبن. طبعا انا ضفت لتر من اللبن المعلب العادي. لو عايزه تستخدمي لبن جاموسي او بقري من اللي هو اللبن السايب، بتغليه وتسيبيه يبرد وبعد كده تشتغلي بيه عادي جدا، بيكون دسم وحلو جدا. بس انا اشتغلت النهارده باللبن المبستر. طبعا سبت اللبن لغاية ما يغلي مع الرز. طبعا دي برضو خطوة كويسة ان الرز ياخد من طعم اللبن، فبسيبه لغاية ما يوصل لدرجة الغليان، وبعد كده بضيف السكر. طبعا السكر كل ما كان لونه ابيض وناصع كده مش بيغير درجة الرز بلبن، او بتحسوا كده ان هو مصفر شوية، لا حاولوا تستخدموا جودة سكر كويسة. طبعا قلبته كويس واتأكدت ان هو داب، وبعد كده هضيف تاني حاجة وهي الكريم شانتيه. انا كنت مخلية ربع كوب كده من اللبن هدوب فيه الكريم شانتيه كويس قوي. طبعا دي خطوة اختيارية، لو مش حابة تضيفيها مفيش مشكلة، بس هو بيدي قوام كريمي وطعم غني جدا جدا للرز بلبن. لو مش عايزين تضيفوها زي ما تحبوا، بس حاولوا كده تجربوها بالاضافة دي هتعجبكم جدا جدا. طبعا دي كريم شانتيه خام، ممكن تستخدمي اللي هو الاكياس العادي، هتضيفي الكيس كله. وقلبت كويس قوي. طبعا انا كل ما بضيف حاجة لازم بقلب كويس قوي. الخطوة دي يا جماعة مهمة عشان الرز بلبن ما يلزقش في الأطراف بتاعة الحلة أو القاعدة. بعد كده هضيف النشا، والنشا أنا دوبته في ربع كوب من المية، دوبته كويس قوي. وبعد كده وطبعا انا بنصح ان احنا سرسوب كده بسيط، ما بنزلوش مرة واحدة عشان ما يتكتلش جوه الرز بلبن. برضو دي خطوة مهمة جدا. بصوا انا بنزله نقطة بنقطة ازاي، وبنزل بايد والايد التانية بتقلب. ممكن تدوبوا النشا في لبن لو حابين، بس اللبن يعني بيكون ساقع فما بيدوبش النشا كويس. المية من الحنفية لو دوبتوا فيها النشا بيدوب بسرعة وبينزل ويستوي في الرز بلبن بطريقة صح يعني. اخر حاجة بقى انا ضفت الفانيليا. طبعا يعني قبل ما بطفي كده بدقيقة ولا حاجة بضيف المنكهات. في ناس بتحب تضيف مستكة او حبهان، ضيفوا زي ما يعجبكم، بس انا اكتفيت بالفانيليا البودرة. طبعا سبت كده النشا يستوي مع الرز بلبن لغاية ما يعمل الفقاعات اللي انتوا شايفينها على الوش دي كده. خلاص بطفي النار. وطبعا كل المراحل اللي فاتت انا كنت موطية النار على الاخر. ما تحاولوش تبالغوا في اضافة النشا، يعني كفاية قوي معلقتين كبار عشان ما تحسوش بطعم النشا ظاهر قوي في الرز يعني. وكمان الرز بلبن كده كده بيكون اصلا او الرز نفسه يعني بيكون فيه نشا، بينزل نشا طبيعي منه، فلازم نعمل حساب حاجة زي كده كويس قوي. طبعا وهو سخن اول ما بطفي النار بغرف على طول، ما تحاولوش تستنوا لما الرز بلبن يبرد وبعد كده تغرفوا.
واحنا بنغرف انا بقلب كويس قوي بالكبشه عشان كل بوله من البولات اللي انا هغرفها يكون فيها رز مع اللي هي المهلبيه بتاعت الرز بلبن او القوام الكريمي بتاع الرز بلبن. لكن لو ما قلبتوش هتحسوا كده ان جزء من البولات فيها رز متكتل وجزء تاني فيه طعم كده المهلبيه شويه. فلما نقلب من تحت لفوق هياخد كله قوام واحد وهيكون طعمه حلو جدا، وان شاء الله هيطلع معاكم ناجح. ممكن بقى طبعا تشيلوه بعد كده في التلاجة، بس قبل ما بندخله التلاجة بنسيبه على رخامة المطبخ بيبرد حوالي 4 ساعات. لازم تتأكدوا كويس قوي ان هو برد تماما وبقى بدرجة حرارة المطبخ، ما ينفعش ندخله خالص التلاجة سخن. وزي ما انتم شايفين بعد ما برد انا غطيته كله بستريتش راب عشان ما الوش ما ينشفش معايا او يعمل كده يعني زي ميه كده على الوش او ياخد اي ريحة من روايح التلاجة. فبغطيه كويس بالستريتش راب وبعد كده بدخله يبرد في التلاجة برضو مدة يعني طويلة، او ممكن تقدميه تاني يوم. وطبعا تقدري بقى تقدميه مع بولة ايس كريم او تضيفوا اي مكسرات انتوا حابينها وتقدموه بالهنا والشفا. طبعا عشان ياخد الوش المكرمش اللي انتوا شايفينه ده لازم تسيبوه يبرد مدة كويسة في التلاجة، يعني الاضمن انك تسيبيه ليلة كاملة. يا رب يكون الفيديو عجبكم واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. باي باي.